طبعا يا قلبي حمودي سند الهلا لديكم، لا خوف عليكم، ونجيب لكم السالب ابن السالب قائد شرق زبي. هذا حسابه قائد شرق زبي، نيجت امه والله. ابن القحبة، بس اشوفك توصل ليلة ادوس على راسك يا ابن بلاعة الايار. يتلوك القحبة الموصل الهاي. المهم نجيكم من البداية. شوف هذا صوته. انا دا يداوم بالجامعة بالاقسام. ابن القحبة، وينك جامعة بالليل؟ المهم يا قلبي، هنا أنا قلت له بس تفتح نسخة نو تفاعل. هنا هذا قدامكم بصمنا عليه، نسيت اخت امه، هو بس يشاهد، خاف يقول بصم بظهري يا قلبي، امه نسيتها والله. وانا متفاعل هنا أنا قدامكم، امه نسيتها. وهذا كسر مايك لعين الضلوع.